احبك، احبك يا سبب اول جقاره تورثت قدام ابوي. الله الله يا طايح الحظ. حبيبي بس لا تغلط، قلبي انت. شنو قلة الاحترام اللي بهذا الشعر؟ علاوي علاوي، انا مو فرحان، انا هسه مستعد انتحر. موت موت. علاوي مستحيل راح افرح فرحه ورا هاي الموتة. ليش؟ علاوي تعرفت على بنيه، لا مو بنيه، فوتوشوب. مستحيل. علاوي قبل حطيتها على ال desktop، قبل CV. انت كذاب، انت ما تحب. امير انت حلويات اصلا، انت مو حلويات، انت العمارة مال خاصك كلها. لا علاوي يا زنود الست، اقول لك جاي اخذك حتى نروح نخطبها. قلت تروح تخطبها قبال. علاوي ضيع السنة كاملة على مودها. بعد الطالب بالكلية قام من يخابر صاحبه يقول له انت وين قاعد بالكلية؟ يقول له مو الكافتريه، عوف امير على يدك اليسرى. صار شيء ينوصف علاوي، صار الجماد. يعني حدقتها؟ علاوي شنو حدقت؟ علاوي زرعت شجرة اللالنجي من وراها هناك. زين كل هذا الحب واللالنجي بعدين حكيت وياها؟ جسمك كسبر والله. علاوي ولا انسى اول يوم حاكيته، لا كان مو لقاء، لا لقاح. علاوي لي حد هسه تشكينها والله العظيم، مو جاي توجعني ها؟ غزلك مال مضمدين تدري بروحك ولا؟ علاوي بوقتها كان عيد ميلادي، جتني من بعيد تباوع علي، شعرها ليل متبدي علاوي. الله يا عريان. علاوي جتني قالت لي كل عام وانت بخير. صفنت على عيونها هيك، قلت لها وانت من اهل الخير. ونمت. شنو نمت؟ هم هيك يعني من واحد يقول له تصبح على خير يقول له من اهل الخير، الغزل وين بالموضوع؟ اريد اعرف بس انت شلون صارحتها؟ علاوي رحت لها بكل بساطة، باوعت بعيونها هيك، قلت لها اختي انا كلش احبك. اقعد. ليش؟ اقعد. رايح تصارح تقول لها اختي شنو؟ علاوي حتى اذا فشلتني فانا قايل لها انت مثل اختي، اذا حبتني صارت خيرنا على خير. علاوي حتى انا ما متفشل بالحالتين. وهي ايش قالت لك؟ قالت لي اخي واني هم كلش احبك. وابوكم ايش قال؟ شنو ابوي؟ ما ادري الموضوع صار عائلي، هي تقول لك اخوي انت تقول لها اختي، هيك الموضوع ده احسه. زين انت صدق تريد تخطبها؟ لا لا جاي اكذب عليك، علاوي طبعا ما اريد اخطبها، غير جاي ياخذك حتى نروح. ولا تقلق، سوالف مال الخطوبة كلهن ماشات وياي، يعني اقودهن من نمشي. حلو. اي يعني خاطب 20 مرة انت قبل علاوي مزعط له غيدا احسها. علاوي راح نطب، راح اكو مرة نسمع صوته تسوي. لحظة لحظة وقف، هذا والله ما يقبلون. انت عندك مشكلة بالتسلسل، تروح تخطب يقبلون تصير هلاهل. يعني ورا الخطوبة؟ طبعا. المهم علاوي راح نطب انا وياك، ما راح احرجك، راح اقوم اقول رحم الله والديه من قرأ سورة الفاتحة. اها وانا اطلع عن طلب الدفتر واجب مو؟ لا ولا تحشش علي. شنو فاتحة هي لك ما يصير، لك اول شيء يقبلون بعدين نقرا الفاتحة. علاوي الفاتحة تقرا للحي وللميت، ايش بيك؟ وبعدين ايش راح يصير؟ علاوي بعدين راح اطب لابسه دشداشه برغندي. هذا والله كان لون مال الشعر قبل ما اتعرف عليك. علاوي المهم والعصير طبيعي بحيث انت تقوم تمطق من ورا. علاوي راح توصل يمي، راح تصب لي، راح يوقع علي العصير، راح اسوي ورا راح يطب اخوها يقول الجوازه دي مش لازم تتم. فيلم مصري لك وين تقدر تشوفه؟ من يخليك؟ ما تخليني اتامل. زين اذا ابوها قال لك انا اريدك تضمن مستقبل بنتي، شنو ضمانك؟ اقول له والله يا حجي اذا ادور ضمان زوج بنتك ثلاجه LG على الاقل بيها ضمان 3 سنوات، ضمان شنو؟ عوف الضمان، قال لك شنو امكانيتك؟ اقول لك علاوي هم راديها بالنقد لو بالاقساط، شنو موضوع علاوي؟ انا رايح اخطب لو نازل بيها للمعارض. علاوي الله يخليك ليش تحرق قلبي؟ زين الرجال من حقه طلب مهر عالي، هسه يطلبون قال لك اريد 20 مليون. قد؟ 20 مليون؟ لا ما نجيب هالسعر. شنو ما تجيب؟ علاوي 91 91 هسه لو 96 على الاقل بعدها بترابها تمشي وهي ومغمضه. قال لك وين تقعدها؟ علاوي انا ايش عندي بالبيت؟ هي اني وامي وثلاث اخوان كل واحد عنده طفل، هدوء تذب العبوه تسمع صوتها. علاوي ويموت اثنين من اخوتك همينه. ليش ماما ليش؟ لك بابا 18 واحد بالبيت. انا شو ادوخ روحي بابا، روح رتب انت، رتب انت موعد. اي رتب. رتب اخويا اجي وياك ما يخالف. لا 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 تقول هيك، رتب يلا يلا اخويا. وش بيك مثل خجلانه جايين يخطبوها؟ لا لا ماكو شيء، لا لا بس رتب. بابا انت روح رتب، انا شو علي؟ انت بدك تخطب انت تعرفهم. يهمك الموضوع والله. لك شنو يهمني؟ انت رتب انت، انا شو علي؟ علاوي مو هي رونق. شنو؟ رونق. بس اريد افتهم ايش تستفاد من تحكي فصحى؟ علاوي هيش احس روحي افتهم من أحكي. وفعلا انت نادرا ما تحس روحك تفتهم بحياتك كلها. انت صح. مو؟ لحظة لحظه، ايش قلت لي اسمها شنو؟ رونق بنت خالتك رونق. اني ازوجك رونق؟ ايها الاحمق، اخرج خارجا ايها الاحمق. هاي عود انت صاحبي. نعم. هيك تسوي بي؟ نعم. انا بس اقول كلمة واحدة واطلع وبعد ما تشوف شهرتي. شكرا. اقرق من انا زوجة رونق هذا الاحمق.